j'espère que vous allez bien. Inch'Allah في هاد la vidéo غادي نديرو واحد caractère de tendance centrale اللي كيتسمى la moyenne arithmétique. Alors, la moyenne arithmétique, c'est la somme des valeurs de la variable divisée par le nombre d'individus. فهاد الديفينيسيون يا أصدقاء كيقولوا لنا بأن لا موين أريثميتيك هي مجموعة من القيم ديال المتغير مقسومة على عدد ديال الأفراد. وباش نفهمو أكثر نحاولو نديرو واحد لابليكاسيون ونفهموها أكثر. Application. Un stagiaire a obtenu les notes suivantes 15, 14, 9, 20, 14. Calculer la moyenne. Alors la moyenne اللي كنعبرو عليها بهذا الشكل هذا x فوق منا واحد الشرطة كتساوي لنا هي سيغما اكس اي على ان. داكشي اللي قالوا لنا في الديفينيسيون كنطبقوه. الور كنديرو هي 15 نزيدو عليها 14 نزيدو عليها 9 نزيدو عليها 20 كنزيدو عليها 14 كنقسموها على 5 اللي كتعطينا لا موين هي 14.4. Nous d'abord la moyenne dans le cas quantitatif discret. Une étude sur des stagiaires ATV sur le nombre de frères et de sœurs a donné des résultats suivants. كيف كتشوفوا الطابلو ستاتيستيك ديالنا كيكون على هذا الشكل هذا الاكس اي الان اي. في لا كيستيون عاطينا كالكولي لا موين. الوغ باش نحسبوا لا موين كنطبقوا واحد العلاقه اللي هي لا موين ايكال سيغما اكس اي مضروبه في ان اي على ان. فهاد دون لو كا كونتيتاتيف ديسكريت دائما كنطبقوا هاد العلاقه هادي اكس اي كتساوي لنا سيغما اكس اي مضروبه في ان اي مقسومه على ان. عقلوا عليها مزيان هادي في دون لو كا كونتيتاتيف ديسكري. دابا نحاولوا نطبقوا هاد العلاقه هادي على هاد التمرين هذا. كوريكسيون كنديرو اكس اي ديالنا والان اي من بعد كنديرو الاكس اي كنضربوها في ان اي. مثلا جوج كنضربوها في 5 كتعطينا 10 3 في 10 30 4 في 15 كتعطينا 60 5 في 25 كتعطينا 125 6 في 20 120 7 في 8 56 8 في 4 32. من بعد كنديرو كنحسبوا هاد اكس اي فوا ان اي كنحاولوا نديرو لا صوم ديالهم اللي هي 433 10 زائد 30 60 زائد 125 زائد 120 زائد 56 زائد 32 كتعطينا هي 433. مزيان حد لهنا مزيان. من بعد كنجيو كنطبقوا العلاقه ديالنا لا موين ايكال سيغما اكس اي فوا ان اي على ان. ها هي هادي سيغما اكس اي فوا ان اي هي 433 هي هادي و ان كبيره هي 87 اللي كتعطينا لا موين ايكال 4.97. هاد العلاقه ديال اكس اي فوا ان اي كنعاودها وكنكررها كتطبق كونتيتاتيف ديسكري. ندوزو لدابا لو كا quantitatif continu soit la distribution suivante relative à l'âge. هنايا في الطابلو ستاتيستيك ديالنا كيقولوا لنا نعتبروا واحد الساكنه مقسمه على حسب الاعمار. نحاولوا نقراو الطابلو ستاتيستيك ديالنا. 3 ديال الاشخاص اللي عندهم واحد العمر ما بين 5 سنين و 10 سنين وجوج ديال الناس اللي عندهم واحد العمر ما بين 10 سنين و 25 سنه وستة ديال الناس اللي عندهم واحد العمر ما بين 25 و 30 سنه. في لا كيستيون ديالنا كيقولوا لنا كالكولي لا موين. كيفاش غادي نحسبوا لا موين هنايا فهاد لو كا كونتيتاتيف كونتينيو. الوغ ملي كنجيو نحسبوا لا موين ديالنا كنديرو في الطابلو ديالنا لي اكس اي و لي ان اي و سي اي و اكس اي و سي اي فوا ان اي بليتو سي اي فوا ان اي. نحاولوا نشرحو اكثر. المهم كاين اللي غادي يجي ويسولني شنو هو هاد السي اي. السي اي يا اصدقاء هو لو سونتر وكنعبروا عليه بهاد العلاقه التاليه
سي اي كتعطينا هي ا بلس بي مقسوم على جوج. سي اي هو الوسط. هنايا في هاد الحالة هادي سي اي ديال المجال ما بين 5 و 10 كيفاش درنا لها؟ درنا لها هو 5 كنزيدو عليها 10 كتعطينا هي 15 كنقسموها على جوج كتعطينا 7.5. 10 زائد 25 كتعطينا هي 35 كنقسموها على جوج كتعطينا هي 17 ونص. 25 زائد 30 كتعطينا هنايا هي 55 كنقسموها على جوج كتعطينا 27.5. مزيان. من بعد كنديرو سي اي فوا ان اي. سي اي هي 7.5 كنضربوها في 3 كتعطينا هي 22.5. 17.5 كنضربوها في جوج كتعطينا هي 35. 6 كنضربوها في 27.5 كتعطينا هي 165. مزيان. الور لا مويان كتعطينا هي سيغما سي اي فوا ان اي مقسوم على ان. سيغما سي اي فوا ان اي هو التوتال اللي كنجمعوه هنايا ديال 22.5 35 و 165 كتعطينا هي 222.5. كنحطوها هنايا و ان هي 11. الور لا مويان كتعطينا هي 222.5 كنقسموها على 11 اللي كتعطينا في الاخير لا مويان ايكال 20.22. وبهكا يا اصدقاء غادي نكونوا سالينا الحلقه ديالنا وما تنساوش تفعلوا زر الاشتراك وايضا الجرس باش يوصلكم الجديد ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد وحلقه جديده ان شاء الله.